صباح الخير عليكم من اليابان، العاصمة طوكيو، أحد الأماكن من العاصمة. شوفوا هذا park، متنزه مفتوح 24 ساعة للمواطنين مجانا. طبعا اكو مو مجانا، اكو بفلوس، هم يحبون الفلوس هنا. هاي الحديقة طبعا جميلة وواسعة، يعني ما أعرف بدايتها من نهايتها. فتعالوا وياي، خل نتمشى شوي هنا. 全然思わなかったの思わなかったんだけど、だんだん شوف الأشجار ألوانها تتغير. طبعا واحد يقول لي: هاي شنو، صابغيها؟ لا طبعا، اكو واحد يصبغ شجرة؟ هاي أشجار حقيقية ملونة على الطبيعة. شوف المنظر. そうなのよ。 روح منه. ほんまに3ヶ月よ。分かんなかったの。 أنا طبعا هواي أحب المتنزهات، يعني نسميها park، ال park. يعني أنا أحب الأماكن اللي بيها خضار وطبيعة، خاصة إذا هادئة، يعني ما بيها هواي ناس. فعشاق الطبيعة أكيد يعجبهم هذا المكان. طبعا مقاعد هواي مثل ما تشوفون، الناس تجي هنا تقعد، تاكل، تشرب، تسولف. المكان طبعا أكيد اليابان، العاصمة طوكيو. خاصة بالخريف، يعني هسه الأجواء مو حارة ولا باردة، حلو يعني الواحد يطلع. طبعا هاي يشوفون القوارب هاي الصغار، اكو مكان تاخذ القارب، يعني تطلع بيه جولة، يعني شخصيا تطلع انت تاخذه بيدك وتفتر هنا بالنهار. هاي تشوفون هاي صراحة تقرب عليها، هذا الحلو. هلاي هذا. あ、怖い。هذا حتى كلابهم تخاف من الناس. هم اليابانيين من طبعهم يعني يخافون هواي، عندهم امور السلامة متعودين عليها، فماخذين حذر اكثر من القدر. هواي يعني نشوفهم متخوفين من الامور بالحياة، هواي متخوفين وماخذين حذر. شوفوا الاشجار شنو، شوفوا شلون حلوة الاشجار، الطبيعة. طبعا قطع تقول ممنوع السيارات العفو، الماطورات والبايسكلات. مكتوب you walk your bicycle for everyone's safety. شوفوا ترجل يقولون، يعني من أجل سلامة الجميع. هاي القوارب شوفوها، تاخذها وتطلع جولة وحدك. يعني هاي القوارب ما بيها محرك. طبعا اطلع من هذا المكان افضل اعتقد. なくて済むんだったら行かなくて。私も面倒くさいから。 اذا يعجبكم الفيديو لا تنسون المشاركة بالقناة والاعجاب بها حتى بالايام الجاية. يعني احتاج دعم انا للقناة، دعمكم ومشاركتكم يعني هواي تفيدني، مثل ما انا جاي يعني افيدكم بالبث المباشر، وانت بمكانك جاي تشوف اليابان وببيتك، يعني حتى ما يحتاج تسافرون، ماخذكم سياحة بعد. حديقة ضخمة، يعني البداية مين والنهاية ما تنعرف، واسعة. هاي المتنزه، أحد المتنزهات في اليابان، طوكيو العاصمة، أحد وليس أجمل ولا أكبر، أحد الأماكن. طبعا أكو أكبر وأجمل من هذا المكان، بالأيام الجاية راح تشوفوه أكيد. طبعا اكو اسماك هنا تعيش، كاتبين ممنوع الصيد، no fishing، ممنوع الصيد. طبعا هاي منا تطلع، يعني ما تعرف النهاية من البداية، مكان واسع جدا ويحتاج وقت طويل للتصوير. هذا بط، عرفته طبعا، هنا بط يلعب حي. انتظروني بفيديو جديد. شكرا على المشاهدة، وإن شاء الله الفيديو الجديد. هذا الفيديو، الفيديو الجديد، ان شاء الله يعجبكم. تحياتي وسلامي للجميع وين ما تكونون. العاصمة اليابانية طوكيو.